الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. الله أكبر. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك إنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت تباركت ربنا وتعاليت. نستغفرك من كل الذنوب والخطايا ونتوب إليك. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا مريضا إلا شفيته ولا مظلوما إلا أنصفته ولا ظالما إلا قصمته ولا ضالا إلا هديته. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. متعنا اللهم بأسماعنا وقواتنا وأبصارنا أبدا ما أحييتنا يا ذا الجلال والإكرام. اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا.
والنهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا، ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم وارحم من كان منهم ميتا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ارحمهم برحماتك، وأعنا على بر من كان منهم حيا يا ذا الجلال والإكرام. انصر عبادك المستضعفين في كل مكان، انصرهم في مشارق الأرض ومغاربها. إلهنا ومولانا، جئناك في هذا المسجد المبارك ندعوك صغارا وكبارا، شيبا وشبانا، رجالا ونساء، أن تعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار ورقاب آبائنا وأمهاتنا. إلهنا ارحمنا إذا ما حملنا على الأكتاف وسيق بنا إلى قبورنا، ووسدنا التراب وحدنا بلا أنيس ولا جليس تحت الجنادل والتراب. اللهم ارحمنا في ذلك الموقف، اجعل قبورنا ضياء ونورا. ارحمنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا رحمن الدنيا والآخرة. اللهم يا مثبت القلوب والأبصار، ثبت قلوبنا على دينك. يا عفو اعف عنا، يا غفور اغفر لنا، يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك جنتك، اللهم إنا نسألك جنتك، اللهم إنا نسألك الفردوس الأعلى. اللهم اجعلنا بجوار حبيبنا وقرة عيوننا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهنا ومولانا، ما رأيناه في الدنيا فلا تحرمنا لقياه في الآخرة. اسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. إلهنا ومولانا، ونسألك أتم نعيم، نسألك أتم نعيم يا عظيم الشان، يا رحيم يا رحمن. نسألك رؤيتك في الجنة، نسألك لذة النظر إلى وجهك الكريم. يا ملاذنا، يا ملاذنا، يا من ستر القبيح وأظهر الجميل، يا حبيب قلوبنا ونور صدورنا، يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وصلى اللهم على محمد صلى الله عليه وسلم. الله